آذنتنا ببينها أسماء رب ثاو يمل منه الثواء. آذنتنا ببينها ثم ولت ليت شعري متى يكون اللقاء. بعد عهد لها ببرقة شماء فأدنى ديارها الخلصاء. فمحيات فالصفاح فأعلى ذي فتاق فغاذب فالفواء. فرياض القطا فأودية الشرب فالشعبتان فالأبلاء. لا أرى من عهدت فيها فأبكي لليوم دلها وما يرد البكاء. وبعينيك أوقدت هند النار أخيرا تلوي بها العلياء. أوقدتها بين العقيق فشخصين بعود كما يلوح الضياء. فتنورت نارها من بعيد بخزار هيهات منك الصلاء. غير أني قد أستعين على الهم إذا خف بالثوي النجاء. بزفوف كأنها هكلة أم رئال دوية سقفاء. آنست نبأة وأفزعها القناص عصرا وقد دنا الإمساء. فترى خلفها من الرجع والوقع منينا كأنه إهباء. وطراقا من خلفهن طراق ساقطات تلوي بها الصحراء. أتلهى بها الهواجر إذ كل ابنهم بلية عمياء. وأتانا عن الأراقم أنباء خطب النعنى به ونساء. أن إخواننا الأراقم يغلون علينا في قولهم إحفاء. يخلطون البريء منا بذي الذنب ولا ينفع الخلي الخلاء. زعموا أن كل من ضرب العير موال لنا وأن الولاء. أمرهم بليل فلما أصبحوا أصبحت لهم ضوضاء. من مناد ومن مجيب ومن تصهى لخيل خلال ذاك رغاء.
يفتش عنا عند عمرو، وهل لذاك بقاء؟ لا تخنا على غرائك، إنا قبل ما قد وشى بنا الأعداء. فبقينا على الشناءة، تنمينا حصون وعزة قعساء. قبل ما اليوم بيضت بعيون الناس فيها تعيطر وإباء، وكأن المنون تردي بنا أريعا جونا ينجاب عنه العماء، مكفهرا على الحوادث لا ترته للدهر مؤيد صماء. أيما خطة أردتم فأدوها إلينا تمشي بها الأملاء. إن نبشتم ما بين ملحة فالصاقب فيه الأموات والأحياء، أو نقشتم فالنقش تشمه الناس وفيه الصلاح والإبراء، أو سكتتم عنا فكنا كمن أغمض عينا في جفنها قذاء، أو منعتم ما تسألون فمن حدثتموه له علينا العلاء. هل علمتم أيام ينتهب الناس غوارا لكل حي عوه، إذ رفعنا الجمال من سعف البحرين سيرا حتى نهاها الحساء، ثم ملنا على تميم فأحرمنا وفينا بنات مر إماء. لا يقيم العزيز في البلد السهل ولا ينفع الذليل النجاء، ليس ينجي موائلا من حذار رأس طود وحرة رجلاء. فملكنا بذلك الناس حتى ملك المنذر بنماء السماء، وهو الرب والشهيد على يوم الحيارين والبلاء بلاء. ملك أضلال البرية لا يوجد فيها لما لديه كفاء، فاتركوا البغي وتتعدي وإماتة عاشوا، ففي التعاشي الداء. واذكروا حلف ذي المجاز وما قدم فيه العهود والكفلاء. حذر الخون ولا التعدي، وهل ينقض ما في المهارق الأهواء، ويعلموا أننا وإياكم فيما اشترطنا يوم اختلفنا سواء. علينا جناح كندة أن يغنم غازيهم، ومنا الجزاء
أم علينا جر حنيفة أو ما جمعت من محارب غبراء؟ أم جنايا بني عتيق فمن يغدر فإنا من حربهم براء؟ أم علينا جر العباد كما نيط بجوز المحمل الأعباء؟ أم علينا جر قضاعة أم ليس علينا مما جنوا أنداء؟ ليس منا المضربون ولا قيس ولا جندل ولا الحداء. أم علينا جر عياد كما قيل لقسم أخوكم الأباء؟ غننا باطلا وظلما كما تعتر عن حجرة الربيذ الظباء. و80 من تميم بأيديهم رماح صدورهن القضاء. لم يخلوا بني رزاح ببرقاء ونطاع لهم عليهم دعاء. تركوهم ملحبين فآبوا بنهاب يصم فيه الحداء. وأتوهم يسترجعون فلم ترجع لهم شامة ولا زهراء. ثم فاءوا منهم بقاسمة الظهر ولا يبرد الغليل الماء. ثم خيل من بعد ذاك مع الغلاق لا رأفة ولا إبقاء. ما أصابوا من تغلبين فمطلول عليه إذا تولى العفاء. كتكاليف قومنا إذ غزا المنذر هل نحن لا بنهند رعاء. إذ أحل العلاة قبة ميسون فأدنى ديار الأوصار. فتأوت لهم قراضبة من محل حي كأنهم ألقاوا. فهداهم بالأسودين وأمر الله بلغ يشقى به الأشقياء. إذ تمنونهم غرورا فساقتهم إليكم أمنية أشراء. لم يغروكم غرورا ولكن يرفع الآل جمعهم والضحى. أيها الشانئ المبلغ عنا عند عمرون وهل لذاك انتهاء. ملك مقسط وأكمل من يمشي ومن دون ما لديه الثناء. ارمي بمثله جالت الجن فآبت لخصمها الأجلاء.
الشقيقة إذ جاءوا جميعا لكل حي لواء حول قيس مستلئمين بكبش قرضي كأنه عبلاء وصتيت من العواتك ما تنهاه إلا مبيضة رعلاء فجبهناهم بضرب كما يخرج من خربة المزاد الماء وحملناهم على حزم ثهلان شلالا ودمي الأنساء وفعلنا بهم كما علم الله وما إن للحائنين دماء ثم حجرا عن ابن أم قطام وله فارسية خضراء أسد في اللقاء ورد هموس وربيع إن شنعت غبروا فرددناهم بطعن كما تنهز عن جمة الطوي الدلاء وفككنا غل امرئ القيس عنه بعدما طال حبسه والعناء وأقدناه رب غسان بالمنذر كرها إذ لا تكال الدماء وفديناهم ب9 أملاك ندام أسلابهم أغلاء ومع الجون جون آل بني الأوس عنود كأنها دفواء ما جزعنا تحت العجاجة إذ ولت بأقفائها وحر الصلاء وولدنا عمرو بن أم أناس من قريب لما أتانا الحباء مثلها تخرج النصيحة للقوم فلا